Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا لهذا اليوم الحالات المرشحة لزراعة الشعر عند النساء. نذكر منها عدة حالات. أولا النساء اللواتي يعانين من تساقط الشعر بسبب حاصة الشد، التي حاصة الشد تعني ربط الشعر إلى الخلف وبشكل شديد يؤدي إلى تساقط الشعر بشكل حاصة بقعية يقلد الحاصة البقعية. الحالة الثانية المرشحة لزراعة الشعر هما النساء اللواتي تعرضن لإجراء تجميلي أو جراحة على فروة الرأس وتركت ندبة خالية من الشعر. الحالة الثالثة هي النساء اللواتي لديهن صلع يشابه الصلع عند الرجال من حيث الامتداد باتجاه خط الشعر الأمامي وفي منتصف فروة الرأس. رابعا لدينا النساء اللواتي تعرضن لحوادث رضية وحروق، مثال مثلا حروق بالسوائل أو المواد الكاوية. الحالة الخامسة يجب أن ننوه إليها وهي الحاصة البقعية المحددة، والتي تكون مشابهة للحاصة الناجمة عن الشد، والتي تكون على شكل بقع دائرية خالية من الشعر في أي مكان ممكن أن تظهر في فروة الرأس. بالنسبة للفحوصات المخبرية اللازمة لكشف حالة تساقط الشعر عند النساء، لمعرفة أسباب تساقط الشعر لابد كأي حالة مرضية أن نجري تحاليل الدم التي سوف تعطينا فكرة جيدة عن الحالة المرضية للمريضة، والتي توفر عليها عناء العلاجات الطويلة والتي لا تكون لها فائدة، والتي تعطي السبب ولكي نعطي طبعا السبب الدقيق لتساقط الشعر. صورة الدم الكاملة CBC، حيث أن هبوط الهيموغلوبين يعبر عن فقر الدم، والذي يهمنا فيه بالنسبة للشعر مستوى حديد المصل والسعة الرابطة، وفي حال هبوطهما نقوم بالتحري عن الأسباب التي أدت إلى نقص الحديد والسعة الرابطة. فإذا كانت ناجمة عن النزف الدوري أو الحاد أو نقص الوارد الغذائي، فيجب معالجته وتعويض النقص الحاصل في نسبة الحديد. العوامل الهرمونية وخاصة التستوستيرون الموجود بكمية قليلة عند النساء له دور في الصلع، وارتباطه بكيسات المبيض المفرزة للهرمون الذكري، حيث يتم تشخيصها من خلال الفحص السريري بالإيكوغرافي. أما تساقط الشعر بسبب خلل الغدة الدرقية، فيتم تشخيص الخلل الهرموني بإجراء تحليل هرمونات الدرق والهرمونات الحاثة للغدة الدرقية من الغدة النخامية، ما يسمى TSH والFT4. طبعا يلزمنا إجراء تحاليل الفيتامينات والعناصر النادرة مثل الزنك B7 E A و D كمان من الفيتامينات التي ممكن إجراء التحاليل لها. كما يتم إجراء تحاليل الخمائر الكبدية. الخلاصة يجب إجراء الفرز الجيد والدقيق بين الحالات التي يمكن علاجها دوائيا وحالات الصلع عند النساء التي يمكن أن تكون مرشحة بشكل جيد لإجراء عملية زراعة الشعر، وذلك من خلال ما ذكرناه سابقا عبر إجراء التحاليل اللازمة، والتي تساهم بشكل كبير في التشخيص المبكر لحالات تساقط الشعر والصلع عند النساء. ونتمنى أن يكون ما قدمناه مساهمة بسيطة في تنمية الوعي الصحي لدى السيدات والمحافظة على شعر سليم ومعافى. Audio Jungle.